Ведь хочу лишь с тобой от секунды до вечности и назад. Ведь хочу лишь с тобой в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой. Моя заветная, ты единственная моя, моя заветная, без тебя единственная моя. Без тебя травы кружатся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. ليبوشا ما بتصدق اسكندر وبتفكروا حدا مسكين. فيودور وإما بيوصلوا على الضيعة ومعهم أيسون، بس إما بتخاف من حكي العالم عليها، لهيك بتقرر تعطي الطفل لأولغا وبتهرب. حراس الحدود مرة تانية بيأكدوا ثقتهم بفيودور كقائد. غولي خان بيستغل الظرف وبيحاول يغتصب آنا، بس ساروكا بيساعدها لتهرب. آلتان بيوصل على مقر سكن غولي خان وبيعرف منه إنه ماريسا عاقر. أنو الشورفان بيتنبأ لآلتان بمستقبل عظيم. غولي خان بيقرر إنه بده يرجع على تركيا بالسر لعند مرته وابنه. انت عن جد واحد اهبل وبلا عقل. عن جد انت واحد اهبل وبلا عقل. على بيوتكم. شو ما بدك تعطينا مي؟ يلا بسرعة. يلا اسرع. قلت لي بدك مي؟ شو ما بدك تعطينا يعني؟ شو بدك؟ هلا رح اعطيك. بتعرفوا هذا المجنون هو تركي. صار له فترة عايش هون عند ليبوشا. تعال هون. شو بتعرف عنه؟ قل لي وبعطيك مصاري. هاتن. تعالوا. أنا بدي احكي معه شوي. ناديله خليه يجي لورا المستودع، ماشي؟ يلا. ايه ماشي. ما عم تخلوني اعرف عبي مي انت وياه. تعالوا. تعال بدي شربك مي. تعال. هاي انت يا تركي يا مجنون. الحانة جنيت على سكت شاطر الحالة ومسكني. يلا بعد يا اهبل. انت عن جد بلا عقل. لك وين عم تهرب انت وياه؟ بتطلع صوت واحد بقتلك بأرضك، فهمان؟ شو هاد؟ ليش اسطولي مرميين؟ اسكندر! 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 لوين راح هذا الصبي؟ قلاشة! ايه ما شفتي الشاب اللي كان عندي؟ ما شفته. لا. لوين راح يعني؟ انت ما شفته؟ ما بتعرف لا. هداك الشاب وين راح؟ انا بعيوني شفت كيف كنتوا عم تلعبوا سوا هنيك. ايه لعبنا، بس انا ما بعرف وينه هلا. سيرغونيا، اسمعني ابني، الولد مو منيح، هو مريض، يمكن يضيع هيك، بترجاك قلي لوين راح؟ شو بعرفني انا؟ شوفوا لا تلف وتدور، والا ادناك بشلك ياهن. يوم الأحد بالكنيسة شو قال أبونا؟ نحن إذا منكذب منروح على النار. إيه أنا ما عم كذب، بس في زلمة إجا لهون عطاني مصاري وقال لي جيبها لورا المستودع، بدي حاكي، هذا اللي صار. مصاري عم تقول؟ يا ربي، اسكندر! يا ربي، رحمتك يا ربي، لوين راح الصبي؟ يا ناس، دخيلكن هو مريض، اسكندر يا ابني، لازم نجمع الناس فورا، تعالوا يا ناس، يا عالم، يا أهل الضيعة، بترجاكم ساعدوني يا ناس. شو يلي صار؟ الولد شو اللي صار ليبوشا؟ ليه عم تصرخي هيك؟ بترجاك شبكي؟ بروخر اسكندر ضاع مني. ايه وشو يعني إذا ضاع منك؟ يا ربي شو بدي أعمل؟ ليش ما انتبهتوا له؟ هلا نحن بننتبه. رح يرجع التركي تبعك. خلص بيتمشى وبيرجع. شو صار؟ ايه لكن إذا في حدا خطفه لازم ندور عليه. ايه وليش دغري فكرتي هيك؟ شو هالخيال اللي عندك؟ قد ما كان غالي عليك عن غريب ما رح ندور. افهموا علي، يمكن يكون في عصابة هون. أي عصابة هي؟ ايه في عصابة. أول شي خطفوا التركي اللي قاعد عندي وأخذوه، واللي بعده رح يكون أي ولد من أولادكم. أكيد رح يخطفوا ولد من أولادكم ورح تعضوا أصابعكم ندم، ووقتها ما رح ينفع
ايه مضبوط. بتعرفوا يا شباب ليبوشا معها حق، نحن لازم نروح ونتأكد. طيب ليبوشا روقي شوي، نحن طالعين دورية ومندور لك عليه بطريقنا، بلكي بنقدر نلاقي له هذا المجنون. ايه هو هيك. اطلعوا دوروا مندور عليك، بترجاكم لاقوه. اوه يلا أنا تعبت وأنا عم بدفش حضرتك، يلا تحرك بقى. بكل الأحوال طلب مني السيد إني أقتلك. مو مهم وين هالشي. يلا قول آخر شي بتتمناه. يا شباب تعالوا شوفوا شو عم يصير هون. وقف عندك، وقف عندك محلات، وقف عمل لك. شوفوا نزار. إيه تعال لشوف، أنا شفت واحد تاني كان هون. اللي وين راح؟ هرب التافه. هذا هو التركي الهربان. شو جابك لهون؟ شو؟ ليش ساكت؟ ايه هذا المجنون تبع ليبوشا، ذبحت حالك كرماله. هي قالت لنا ولد صغير، شوفوا هاد طلع شب. ايه مثل ما قالت، طلع ولد صغير. لازم نتأكد مين هو وشو كان عم يعمل بضيعتنا قبل ما يقعد بيناتنا. معك حق نزار. بناخده لعند الزعيم وخليه هو يشوف. وهذا هو اللي رح يصير. يلا تعال طلعوا الحصاني. اطلع، نحن رح نروح لعند الزعيم فيودور. يلا امشوا على الضيعة شباب. ليش عم تدفشوني؟ يلا فوت، اتركني بمشي لحالي. يلا فوت حاضر. يلا فيودور وينك؟ وطوا صوتكم، شو بكون عم تعيطوا؟ تفرج عليه فيودور. شوف هالمسطرة اللي شرفتنا على الضيعة. طلعنا بدورية للمشرط المنطقة وشفنا اثنين، واحد هرب وهذا لحقناه، ومثل مو شايفه تركي. أنا ما قلت لك؟ هذا التركي اللي ليبوشا بتحبه. ايه هو وبحبه، بس في حدا اجا واخده من عندي من البيت. وشو عم يعمل هذا هون؟ هلا منشوف. فيودور فهم علي، عطوا مصاري لهالولدين مشان يخطفوا التركي اللي عندي. ضحكوا عليه، هدول الاثنين روقي. خلي بالك ايه بس نحن ما كان قصدنا، ما كنا بنعرف هالشي. روقي. فعلا مثل ما بيقولوا الدنيا صغيرة وهي التقينا من جديد. أنا هلأ تذكرتك، أنت يلي قلت لي بتركيا كيف أطلع على السفينة وأنا وصلت بفضلك. حطوه بالبايكة هلا. حرام تحطه شو عم بالبايكة. تقول؟ البايكة؟ أنا ابن السلطان التركي، أي بايكة هي؟ حتى لو كنت السلطان، يلا حطوا لي اياه بالبايكة. يلا امشي فيودور. امشي ليبوشا. فيودور ليش على البايكة؟ يا ناس بعدوا عني. لك ليش عم تاخذوه على البايكة؟ هو ما بيأذي حدا ابدا. ما بيصير تعاملوني بهي الطريقة. فيودور، معقول تاخذ الولد على البايكة وتحبسه؟ خلصتوا حكي؟ روحوا من وشي. الظاهر الزعيم والتركي بيعرفوا بعضهم. ايه مبين بيعرفوا. بعدين انت شو دخلك؟ وهو اصلا ما حكى لحدا انه كان بتركيا. ليش واقفين؟ واقفين عم تتفرجوا وعم تستنوا مين بدكم تبيعوا؟ حقيرين. الصغيرة عم تبكي كل الوقت، ما بعرف شو صاير لها اليوم. أنا تعبت فيودور، منيح إنك إجيت. على مهلك حبيبتي، ليش عم تبكي يا روحي؟ بجوز تكون جوعانة. روقي. رح نشرب الحليب. ليكي أولغا، أنا بعرف إنك عم تهتمي بطفل غريب، بس مانك مجبورة. شو هالحكي اللي عم تحكي؟ أنت كيف رح تدبر حالك؟ لا تاكلي همي، بدبر حالي. خذ هي. يلا اشربي. ليك حبيبتي. فيدا، ممكن أسألك سؤال لو سمحت؟ رح تضل بحاجتي بس ترجع أكسانا؟ فيودور الشرطة جاية.
تفضل. مرحبا شباب. يا اهلا. ما شفتوا الزعيم فيودور؟ لا ما شفته. يا ربي، شو عم يصير هون؟ ما فينا نضل عم نتخبى هيك. من هون لفترة قصيرة ما فيكي تعملي شي. بتمنى يرجع باغدان مشان يحل كل هالأمور. شو؟ الضابط باغدان كوزميتش هو ضابط، حدا منيح ولطيف كتير. يمكن الأحسن ترجعي على المدينة. شو؟ تعبنا، قلنا كل اليوم عم ندور عليه وما لقينا. لكان خلينا ننزل نرتاح. وقف. بكره بنبقى منكمل. صدقيني هالشي بدون فائدة. انت شو اللي عم بيصير معك ألتان؟ ممكن تفهمي علي؟ وجود اسكندر بروسيا غلط كبير، ونحن عملنا كل اللي منقدر عليه. صار الوقت لنرجع. يلا خلينا نروح. نرجع؟ لا أنا مالي شغل هنيك. على فكرة حكيت أنا وجولي خان، واللي مخبيتيه عني صرت بعرفه، وما رح يغير شي. قبلانك بكل ظروفك، والأولاد بيجيبوا لي إياهم الجواري. جواري شو هدول ألتان؟ هاي هي شغلتهم، ونحن بنقدر نكون مع بعض، لا تصعبيها. ما رح يكون في ولا أي جارية، ما رح أتقاسمك أبداً مع حدا. شو هالحكي؟ أنا بعرف إنه هالحكي بيوجع، بس أنتي فهميني، السلطان بحاجة لورثة حواليه. وليش قبلت تصير سلطان؟ وليش لحتى ترجع لعندهم أصلاً؟ خلينا هون مع بعض ألتان. أنتي بتعرفي إني ما بقدر ما أروح، العرش عم يستناني. أنا ما عم بفهم. واسكندر؟ اسكندر قتلوه، والسلطان مريض وما بظن يتحمل خبر وفاة ابنه، وما في غيري أنا. معناته نحن لازم نلاقي الجثة لندفنه مثل الخلق والعالم. وين لازم ندور على جثته؟ مشطنا كل الغابة، ما خلينا مطرح من أولها لآخرها، وما لقينا جثته. اسمعيني، مصير الإمبراطورية أهم بكتير من مصير شخص واحد، واسكندر هاد هو مصيره، أما أنا فلازم فكر بمصلحة تركيا. لك روح على تركيا تبعك. رح تروحي معي؟ لا. أنا قلت رح تروحي معي. رح تروحي.
ليديا إيفانيفنا. ايه شو بدك؟ اجت نزيلة لعنا. مو مشكلة، سبقني هلأ بطلع. انتي؟ مرحبا ليديا إيفانيفنا. حابة إنه انزل عندكم لليلة واحدة وبس. بقدر؟ شو المشكلة؟ أنا بنبسط بضيوفي. حلو فستانك. ايه. جايبتيه من باريس؟ أنا ما بعرف، هذا هدية. هيك لكان زوجك؟ صديق مقرب. ممكن تقولي هيك. ليش خجلتي من حكي؟ معجب غني وكريم، هاي شغلة كتير منيحة. بتفرجيني شو في عندك فساتين كمان. أنا كنت ناوية أطلب أغراض جديدة، وأنتي مثل ما أنا شايفة صرتي بتلبسي حلو كتير، ولهيك ممكن تنصحيني بشي بخص الموضة إذا بتقدري. كان بودي ورجيكي إياهم، بس أغراضي ضاعوا بالطريق، وبصراحة ما بعرف وين راحوا. بدك تتعودي عنا، عطول في مصايب بالطرقات. فعلاً هيك. بسيطة. يلا على كل حال رح أعطيكي أحسن غرفة هون تقدري تحطي فيها كل فساتينك لما بيوصلوا طبعاً. شكراً كتير لحضرتك. تعالي لوصلك. خير يا ست شبك، شو صاير لك؟ ولا شي، تعبانة من الطريق، خدوا عني. فوتي قعدي. على فكرة الفترة الماضية في كتير أمور تغيرت عندي. أنا تزوجت، وهلأ قلعت زوجي. كيف قلعتي؟ شو كيف؟ قلعته من هالمكان. ايه شو؟ يعني بدي ضلني عشقانته وحاببته وهو لا؟ فيكي تقعدي. هلأ رح صير اشتري الفساتين يلي بتخطر ببالي، وكمان أنا ناوية إني جدد كل شي بالفندق. طيب وبلكي رجع فجأة؟ ما بظن ما رح يرجع أبداً. تتخيلي؟ لا بنت ما بتسوى ليعيش حياته. من عشرته للأتراك فكر حاله واحد منهم. مسؤول تركي؟ ايه مجرد حكي. هو عم يخدم بمقر السفارة التركية، بالأصح خدم. خلصت منه أخيراً، وقريباً رح أوصل لصاحبته الجديدة. تشربي مي؟ لا شكراً إلك. إذا ممكن فيني ارتاح؟ تعبانة من الطريق. ايه ليش لا؟ لكن ارتاحي. منحكي بكرة. أكيد، ليش لا؟ شكراً ليديا إيفانيفنا. أهلا وسهلا. عن جد ما عرفتك. شو كل هالشياكة؟ شو قررتي تسحري حدا مرة تانية؟
أيوة. ميشا. ليديا يا روحي. ميشا بدي إياك بشغلة. حلوة. شكراً. ماريسا صوت نيك اليوم رجعت لعنا على الفندق. عدي لو سمحت. شو بك؟ كيف شبك؟ ما أنا قلت إني شاكة إن هي وزوجي كانوا عم يتعاونوا ليخطفوني؟ فهام علي، في اتفاق من زمان بيناتهم. أنا خايفة منها ميشا، ممكن تستوعب علي؟ ليديا روقي شوي، بكرة بعطيهم أمر بالقبض عليها، واليوم فيكي تضلي بالقسم لترتاحي أو لحتى ما تعرضي حالك للخطر. وحياتك رح تعض أصابيعك ندم لما هالحية تهرب وأنت عم تتفرج ومطالع بإيدك شي تعمله. يلعن كل شي. معك حق. شو؟ دوروا فوق. وقفي. يا أختي أنا مذنب، صلي مشاني. غلاديش ميخائيل إيفانوفيتش. شو لقيتوا؟ وهذا مفتاحك، خوما وصل الست وخذ الغراض. أهلين. شكراً إلك. ما كان في داعي. الجهد الجسدي البسيط مفيد كتير للصحة مثل ما بتعرفي. كأنك بتهتمي بالطب. إيه أنا دكتورة. عن جد شي ظريف، مرة دكتورة. رح تطولي هون؟ لأنه ما ضل عنا ولا دكتور بالمدينة، الاثنين سافروا، أكيد سمعتي بهالشي. هو لسه ما بعرف، أنا كنت لازم سافر بس بفكر بالموضوع. أهلا وسهلا. شكراً. سيدي ما في أي حدا هون. هالحقيرة. امشوا وراي. شكراً. تفضلي لوصلك على غرفتك. صار لك شي؟ قوليلي بشو بساعدك؟ ماريسا؟ هي انتي؟ شو عم تعملي هون؟ خدمتي بالقصر خلص انتهت، طلعوني من الشغل، بعدين بحكي لك. بس انتي أنا قلتها نوفى بوحده. اهدي على مهلك. بترجاكي إيما، ساعديني حتى أوصل للدير. ماريسا انتي جنيتي شي؟ أي دير ها؟ أنا بترجاكي بدلك على الطريق، تعالي. انتي تعبانة لازم ترتاحي. لا مو هون. طيب وين بصير أنا بعرف الطريق، امشي. امسكي فيني. انتي مو منيحة، ما معي أدوية لحتى ساعدك، شو بدي أعمل؟ مو مشكلة، هلأ برتاح بالهواء أحسن، لا تقلقي. نرتاح شوي هون؟ وصلنا تقريباً. ما قلتي لي شو صار معك؟ انتي صرتي راهبة؟ أنا لازم كون هنيك وبس. شي بجنن.
انت كنتي مدرب بالقصر وهلأ عايشة بالدير بسبب ألتان؟ تعرفي إنه عرس ألتان كله ما صار والتغى؟ أيقول هربت لحالها وما عاد بينت. بس هو ما انزعج أبداً لما صار هالشي، بس وقت اختفيتي انتي كان هو كتير قلقان. شفنا بعضنا وحكينا وهو ما عاد قلقان. انتوا تخانقتوا؟ أنا بكمل لحالي أما شكراً. يا أهلي، من زمان ما شفناك عنا. قلي في شيء؟ ايه في شغلة مهمة. انت بتعرف هون كل الفقراء والأيتام. في صبي تركي اجى على المنطقة اسمه اسكندر، سمعت عنه؟ إذا سمعت عنه احكي. فعلاً مع الزمن كل شيء بيتغير. ليك كيف تحولت فجأة، بس ما بستغرب. على كل حال حتى لو ليك يا عجوز ما عندي وقت افتح أحاديث سخيفة معك. إذا عندك شيء احكيه. القصة ما بتتحمل تأجيل، هالأمر بخص تركيا. ايه إذا هيك الموضوع شيء تاني. نيفان تعال عندي. الشخص اللي رح يجي هلأ هو آخر واحد شاف اسكندر. ليك يا نيفانت، الشاب بده يسألك سؤال. في ولد تركي اجى لهون بيهمني، اسمه اسكندر. عم يقول لي انت آخر واحد شافه. ايه أنا شفت كيف هداك المجرم هجم عليه بالسكين وقتله. رفع السكين فوق راسه للولد. انت بعيونك شفت هالشي؟ للأسف شفته بعيوني. هالشاب مبين من أهله لهداك الولد أو قريبه. ايه بس أنا ما لحقت أقول له كل شيء، وبصراحة أنا ما شفت إذا مات الولد ولا لا. برأيك روح أنا خبره؟ هو سمع الشيء اللي بده يسمعه، ما بده أكتر من هيك. روح على شغلك. يا إلهي، إن كان عايش ولا ميت ساعد روح تلاقي طريق الحق وتكون. بتسمحي لي يا أمنة؟ تفضلي. أمنة منيفة، البنت اللي هربت من عنا رجعت اجت. هي جاية لحالها؟ لحالها وكتير مريضة، عم تقول عم يلاحقوها وطلبت منا نخبيها بالكنيسة. وينها هلأ؟ برا؟ لا، الأخوات فوتوها، بتمنى تسامحيهم. شفقوا عليها تضل برا، والبنت من تعبها دغري نامت. شو نعمل معها؟ مو مشكلة، خليه تضلوا بس تطيب بنشوف شو نعمل. مفهوم يا أمنة. اسكندر، شو مو سامعني؟ ايه أنا عم أسمعك. أنا جبت لك أكل، خدن من تحت الباب. يلا ابني، أكيد ما عم بيطعموك منيح. شكراً. بدي أسألك سؤال. قليلي. ليش فيودور عصب؟ أنت بتعرفه من قبل؟ ايه التقينا بتركيا وهو قدم لي نصيحة هنيك. شو؟ وليش عصب وقت شافك؟ لأني ضحكت عليه وقتها، قلت له إني عبد هربان، وهلأ مبين إنه بيعرف إني ابن السلطان التركي. إيه يمكن. طيب معقول لأنه راح على تركيا تغيرت طباعه؟ ولي؟ ليبوشا ليبوشا
شو يا ابن السلطان؟ كيفك؟ لسه عايش؟ عايش. وانت من وقت ما التقينا كنت بتعرفني؟ لا ما كنت بعرفك. اسمعني، أنا ما كنت بدي كذب، بس غير هيك ما كنت رح أقدر سافر. كل هالشي ما بيهمني، رح ترجع على مقر السفارة التركية. بترجاك ما تبعتني لهنيك، إذا هن بيعرفوا إني أنا هون فوراً رح يبعتوني على تركيا. ايه مزبوط، لأنه هنيك أكيد عم يسألوا عليك. شوي لو سمحت اسمعني، ساعدني مثل ما ساعدتني لما كنا على الشط. فكرتك هربان، بس هلا ما عندي دافع لساعد ابن السلطان. ما بقدر سافر، أنا لازم لاقي عروستي. هالحكي مو مزبوط. عندك بتركيا معبى جواري. الضغط ممتاز، صرت أحسن بكتير مولانا. أنا مبسوط عن جد. بعتقد إنك رح تستقبل ابن حضرتك بصحة ممتازة. شكراً دكتور، لما تحكي هيك أنا بصدق. أنا بتشرف. الدكتور بينبسط لما يكون العلاج ناجح. أنا بصدقك مو بس لهيك. أنت شخص جديد بالقصر ولسه ما تورطت بالمؤامرات ضدي. أنت الشخص الوحيد الموجود بهالقصر اللي ممكن أثق فيه. معقول؟ معقول ما عندك ناس مخلصين؟ كلهم بيكذبوا وبيتظاهروا بنفس الوقت بيعملوا مؤامرات من وراء ظهري. أنا فهمان الطبخة منيح وبعرف شو عم بفكروا. في طريقة موثوقة نعرف فيها حقيقة الناس، بس بكير لحضرتك تفكر فيها. شو الطريقة؟ بظن هي الطريقة أنت مالك بحاجتها. قل لي إياها. إنه بظروف معينة صعب الناس يظهروا حقيقة يلي جواتهم. بصراحة أنا لاحظت هالشغلة وشفتها ببيوت الناس الأغنياء. مثلاً لما رب الأسرة يتعب كتير ويحسوا إنه رح يموت، بيبطلوا إنهم يحسبوا حسابه. كل الورثة، أولاده، مرته، إخواته، أغلبيتهم بيصيروا يتصرفوا كأنه هالشخص ما عاد موجود، وبيبلشوا يتقاسموا الأملاك. وهون بتبين الحقيقة وبينكشفوا كلياتهم. عجبني حكيك. مرة كنت على فراش الموت بس ما بتذكر شي عن اللي حوالي، كل شي صار بسرعة كتير وقتها. أنا فيني أعمل حالي مرضان وهن رح يصدقوني. لو كان عندي شخص يخبرني عن كل شي عما يشوفه وكل شي عما يصير بالقصر. أنا كدكتور بقدر فوت على أي غرفة وتقريباً ما حدا بينتبه لي إني جوا. إذا بتحب أنا جاهز أعملها. هالشي بيكون ممتاز، بس بخاف يستدعوا طبيب تاني وساعتها رح يكون الوضع صعب. فيك تجهز لي دواء لحتى يمرضني؟ يعني يعطيني نفس أعراض مرضي بدون ما يضرني أو يأذيني. فهمت شو بقصد؟ جاهز. أنا ببساطة بقدر أعمل هيك دواء بيقدر يضعف ضربات القلب، بس لا تخاف هالشي ماله خطير. جهزه بأسرع وقت. أنا بدي أعرف شو عم يفكروا ويحكوا من ورا ظهري. تؤمر. بس ما بيسوى تنزعج من اللي رح تسمعه. بالآخر هذا قلبك. كيف بقدر ما انزعج؟ بدي أعرف شو رح يتصرفوا بعد ما أموت، بس أنا لازم أعرف الحقيقة. هذا أمر له أهمية وطنية. تفضل فوت. جاي من عند السلطان؟ لا، بعتتني لعندك دينيس خانم. أنا بشو بقدر فيدا؟ خير قلي. مو هي، صراحة مرضت وحدة من الجواري،
عندها ضعف عام بجسمها وألم بأسفل بطنها. طلبوا من حضرتك توصف لها دواء. شو هالجهل هذا؟ يعني معقول؟ عالج حسب الوصف؟ أنا لازم شوف المريضة بالأول. خذني لعندها يلا. بتمنى تسامحني لأنه ما بتقدر تفوت على الحرم لك. جواري السلطان بيعالجون يا أما نسوان يا أما لازم تعمل حضرتك عملية محددة. قصدك باللي عم تقوله عملية إخصاء؟ بالضبط هيك. شو هالحكي الفاضي؟ تقول عايشين بالقرون الوسطى. طيب خدني لعند دينيس خانم. شبك هيك واقف؟ نعم. معي الدكتور شوتاف. دخلوا. ليش ممنوع اني فوت على الحرم ليك؟ أنا لازم أفحصها للبنت فعلاً، مو بالوصف. أنت بتعرف منيح كتير قوانيننا. بس أنتو بلد متطورة. معقول لساتها موجودة عندكم هي الخزعبلات؟ عم تقول خزعبلات؟ نحن كان لازم نخصيك فوراً من لما سافرت الدكتورة إيما. ما عم صدق اللي عم اسمعه. عم تحكي جد؟ ايه عم بحكي جد. على الحرم لك بحق له يفوت بس السلطان، وبشكل استثنائي ممكن وريثه، والباقي كلهم لازم يكونوا مخصيين. بحب اقول لك اني عالجت مئات النسوان. انا عالجت مرت الجنرال بذاته. نحن بتركيا مالنا بروسيا. نحن بقصر مولانا السلطان، مو عند الجنرال المحافظ، وتقاليدنا عمرها مئات السنين وما حدا عنده الحق بنوب يلغيها. ما نبهوني من قبل. أنا مو موافق. كيف؟ يعني أنت ما كنت بتعرف القانون؟ لا، ولا حدا حكالي. إنه حالياً العملية ممكن نأجلها. السلطان كبر وما عاد يهمه الجواري، وكمان قلتان مانو موجود. ممكن بشكل مؤقت، مو كتير، نهتم بصحة الجواري. إذا وحدة بتمرض هلأ فوراً بياخدوها على الحجر، بس لما بيرجع الوريث نحن على الأكيد رح نخصي حضرتك. بترجاك ارحميني. أو رجعوني على بلدي. أنت دكتور زكي، أنا رح حاول لاقي طريقة بسيطة. هو أنت رح تضطر تشترك بشغلة، الموضوع بخص مصلحة الدولة. أنت موافق؟ موافق. موافق. مشان مصلحة الدولة بعمل أي شيء بتطلبوه، بس ما تعملوا فيني هالشغلة. أنا بترجاكي. وقف. امشي. إيما؟ قلتان بيك؟ شو عم تعملي هون؟ الصدفة هي اللي وصلتني لهون، وأنا حابة أشوف مدينة قسطنطينوف يلي كان عمي عايش فيها. إيه حلو كتير. بس هو هلأ سافر. حضرتك لقيت اسكندر؟ اسكندر مات. شلون؟ مات؟ كيف صار هالشي؟
والسلطان عرف ولا لسه؟ أنا رايح لحتى خبره بهالموضوع. يا إلهي، هو بيموت إذا بيفقد ابنه الوحيد. إيما، ماريسا شفتيها شي هون؟ عم دور عليها. ماريسا؟ إيه، راحت عالدير. شلون يعني هي راحت عالدير؟ قصدي هي تركت الحياة الدنيوية، قطعت عهد عدم الزواج ووهبت نفسها للرب. غريبة، يعني لما التقينا ما جابت سيرة هيك موضوع وما حكت عنه. يمكن ما كان بدها تضايق حضرتك. طيب هذا الدير وين بيصير بتعرفي؟ بهداك الاتجاه، هيك بتذكر. مشينا كثير لوصلنا لهونيك. انتوا رحتوا لهنيك مع بعض؟ ايه، هالحكي بالليل وماريسا تعبت وطلبت وصلها لهونيك. بتشكرك. رح تلاقي مفرق طريق، خود شمالك. موفق. هون، عادي هون، شمي هوا، لا تخافي من شي. شكراً. تتشكري الأم عنيفة اللي استقبلتك بهيك ظروف. يمكن مو لوقت طويل، نحن مو فاتحين فندق ولا مستشفى. رح أقوم ساعدكم. لا عادي، نحن مندبر حالنا. ما بقدر أقعد بدون شغل. خليها تساعد إذا بدها، وانتي روحي جيبي مي. كأنها رجعت تعبت. ليش عم يصير معك هيك؟ سامحوني، راسي فتل ودخت، يمكن لازم أقعد. سامحوني. ما تاكلي هم، لازم تتمددي. لازم نخبر الأم عنيفة، بلكي بتبعتها على شي دكتور ونحن منصلي مشانها.